فصلنا كلثوم وش دعوة والله ماكو. هايد بس والله ضوء شيء تعبانين. هاي والله عافية أخوك كذا أقول خوش عبد العدل ما كبر. السلام عليكم. سلام. هلا حبيبي. علوي. هلا. شلونك؟ علوي. قول حبيبي. سحبنا والله ودخلنا ما تدري الواحد شيء. ليش ايش صوته علم عنكم. اجيب لك دهن قريش؟ لا الواحد يعني شلون يعطيني اغنيه واشتريها منه. لا قاعد تنزل على حالك ام وين وهالسر وحالك. خلصنا. الحمد لله خلصنا. والله يا ظهري. تعبتنا بس وين صار الزلمه؟ هذا نامي. هذا الحجي. حجي. حجي. ايش فيك حجي؟ بس سكراني حجي. حجي شنو اليوم دار ايه؟ كنا تمساح. ها حجي جنة تمسح. هذا شنو هذا؟ لا يلا قلنا على حجي. حجي تعال اقعد هناك مالك حتى هذا شو اسمه حجي. هذا الولد بس انا والله تونا كنا بشو بعدين عندنا على عدله. حجي هذا عنده حفله الولد. هذا حجي ما عنده حفله ولد يغني بس شوي مزعج شوي ما جاي ما ادري يلا بس تعطيه اغنيه خليه يغني. الله يغني لي. كاف حتى لا حجي. بس هاي ايش فيك ابو عمي؟ الحج صارت في صدمه. ها حجي يوم عاد لا تموت بس خلنا ناخذ منك الاغنيه. مو قلت لك يا حجي علمنا. يلا بسرعه عيني يلا حجي انا عندي شغل. خليني حتى اقراها حتى يحفظ. ولدي قد حبهم بصهر ويثور. حجي يعرف لا دفعت سنين عمره ووكلتهم. كاف حفظت. جنت حفظت عافية وانت ايش قد حفظ؟ ايش فيك حجي؟ عرفت لا حجي هذا في بليل. ايش فيك؟ عجل عاد القاك بالحفله. انا خلفكم.